نروح لتونس ونندم. اش مروح بيا لتونس؟ اش مروح بيا؟ اش مروح بيا؟ والله لا فهمت اش مروح بيا. كل عام نحلف باش ما عادش نرجع وناكل العصا وتلقاني في تونس. الجواجم هذيا ما يخلوكش حتى ترتاح، الكرهبة ولا التاكسي. خليني نمشي نعمل غطسه اليوم على الاقل، اليوم ما فاضي، على الاقل خلينا نشوف البحر. مازالوا لي 3 ايام البحر ما طبيتاش. نروح vacances لتونس ما نمشيش البحر. ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. هذه هي خالتي، ان شاء الله خير يا خالتي. الو يا خالتي. اش احوالك؟ لاباس؟ اش احوال العروسه؟ اني مش نمشي نعمل غطسه، والله لا طبيت البحر يا خالتي. نعم، نزل العروسة للحجامه. باهي، تو هاي 8، خلينا نعمل غطسه يا خالتي، تو نجي نهزها. ما ربع ساعة الحجامة هنا. نعم، فين؟ لا يا خالتي، 100 كيلومتر. فالشيلي ماشية الحجامة، ما عندناش حجامات هنا. 100 كيلومتر باش تمشي للحجامة، حتى من مكياج يذوب في السخانة يا خالتي. علاش 100 كيلومتر باش تمشي الحجام؟ حجام هي ما la mode ذي، حجام ماشيين للحجام. اش بيه هو زايد يا خالتي؟ اعمل حجامة هنا، علاش مش نضربها تو 100 كيلومتر يا خالتي؟ معناتها نهزها انا تو، نهزها 10 نتاع الصباح، نقعد مطيش غادي يا خالتي نستنى في العروسة لاني ما تمكيج باش نروح بها في الليل. مانيش متقلق يا خالتي، مانيش متقلق. باهي يا خالتي، باهي باهي باهي، الله يبارك. يا تو نتعدى 10، خلينا نخطف روحي نعمل غطسه ولا البحر مريت. نعم، نتعدى نزين الكرهبة زادة. مانيش متقلق يا خالتي، ما نقربت الكرهبة. باهي، تو نمشي نقربت الكرهبة تو. باهي، ونزيد نتفقد الزمارة باش نزمر مليح. باهي، تو نزيد نزمر بالباهي يا خالتي. الله يبارك يا خالتي، الله يبارك. هاني جاي مش تعدى تو نزين الكرهبة ونتعدى لها. لا هي نهزها 100 كيلومتر في السخانة، نستنى غاديك انا نقعد قدام الحجامة لليل. الله يبارك يا خالتي، الله يبارك. لا لا، موسع بالي. باهي يا خالتي، الله يبارك، الله يبارك يا خالتي. هاتو نزمر بها بالكرهبة، هاتو نزمروا يا خالتي. نيلي نزمر وحدي جاي لتونس مروح vacances، هاني نزمر وحدي. اش مروح بيا؟ اش مروح بيا للبلاد؟ اش مروح بيا باش يصير فيا حجام خنثاوي؟ مشيت لها هكا 100 كيلومتر باش يزينها؟ عليه باش يعمل لها؟ يا رسول الله، شو الدمار الازرق هذا؟ ها يا سيدي، مش لازم انه البحر، لازم انه احنا نمشي البحر. ها ها يا اختي، شنو طالعه مش تطلع به؟ الو، ها يا نجوى، يا نجوى، هاني ماشي، ماشي نهز في بنت خالتك. هاني ماشي، هاني متعدي. اشباها بنتك؟ الروبة ما جتهاش؟ ميما هذاك هو 4 سنين، مش قلت لي 4 سنين؟ كيفاش ما جتهاش الروبة؟ نعم، ما عجبتهاش؟ ب100 اورو يا نجوى، هذيك ب100 اورو، كيفاش ما عجبتهاش؟ صلي على النبي عاد، صلي على النبي. هذيك روبة من الفريب، هذيك تبي 100 اورو. صلي على النبي عاد، ما تطلعوليش الدم. اش باها الروبة؟ شنو متغشى مني؟ تو هاتي الصحيح، ما عجبتهاش الروبة، متغشى مني؟ شنو هي؟ جبت trottinette الولد خوك موصيني عليها. كي باش نجيب camion trottinettes. تو المرة الجاية نجيب لها. بالله نجي نهز الروبة. باهي يا نجوى، تو نجي نهز الروبة المرة الجاية. كي تشوفي وجهي هنا في تونس يجي صارفقيني بكف يا نجوى، صارفقيني بكف. كان ما زلت انا نطبها البلاد هذه يجي صارفقيني مش عارف. باهي باهي، الله يبارك، باهي. تسمعوا في الدمار؟ انا ما زلت نجاه البلاد هذيا. ما عجبتهاش الروبه، كيما جبت trottinette لولد خويا ما جبت ال trottinette لبنت اختي. يسالوهم لي معناتها. انا ما زلت نجي، انا ما زلت نطبها البلاد. والله لا فهمت انا، والله لا فهمت اش مروح بيا انا تونس. ما فهمتهاش اش مروح بيا. كل عام نحلف، كل عام نحلف، اش مروح بيا؟ اش مروح بيا؟ مش لازم يا سيدي، لا نمشي البحر لا نمشي، نقعد لا انا كالتاكسي بين الحجامة وبين الحمام بتاع العروسة وبين السقط. هذه الوالدة، ان شاء الله خير يا ام، ان شاء الله خير يا ام. الو يا ام، يا ام، هاني ماشي نمشي، هاني ماشي لها، هاني ماشي لها، مش نزة يا ام. نعم، تستني فيا؟ لواش يا ما تستني فيا؟ على شنو؟ طيبتي لي العصيدة؟ باهي يا ماني جيت. هاني جيت ياما، هاني جيت. باهي هاني جيت. والله وكان مش لحنينة ترجع فيا لتونس، لا عاد نطبها البلاد. على خاطرك يا حنينة.